السلام عليكم، صاحبكم ابو المرور نسى جهاز يم المناداه، شلون اسلمه هذا الجهاز؟ السلام عليكم شباب، اليوم هذا المرور نسى يمي الجهاز مالته مال المناداه هنا، ذبيته بباب المعظم، بس انا هسه شلون؟ خرب اكبر، ها شلون ارجع؟ الصعبة ذمه هذا يا شباب، شلون ارجعه؟ والله ما ادري شلون ارجعه. السلام عليكم، السلام عليكم، صاحبكم ابو المرور نسى الجهاز يم المناداه، شلون اسلمه هذا الجهاز؟ الذمة مالته، وانا بباب المعظم، احد يوصل لي معلومة؟ شنو مرور؟ ريس، الجهاز مالتكم مال المناداه، واحد من جماعتكم نسى يمي، اجرني كروه، اريد اسلم اياه، شلون هذا مالته ذمه خطيه، غير اسلم اياه بدي لازم له الجهاز الصاحبة النساء يمي صح له غلط. اي ما مال الولد رئيس مال الولد نساء يمي. تجيبه تحت الطلايا، تحت الطلايا، هذا مال حسام قيادة جهاز. يلا يلا ماشي، انا جايك ان شاء الله، جايك، راح اسلم لك اياه تدلل اخوي. هذا المواطن الشريف باوع، هذا المواطن. تدلل تدلل، تحياتنا للمرور وعلى راس المرور، وربي يحفظكم. هاي الامانة انا راح ارجعها، وصلت هسه تحت الطلايا. انا اقدر اعطيه اياه باب المعظم، ذبيته باب المعظم يم القيادة، بس هاي ذمه ذمه، يعني احتمال يضيع هو يتاذى، فانا راح اودي له اياه الى جماعته. هاي الامانة والمرور يدلل علينا ويستاهل. رئيس، هاي الامانة وصلت لصاحبك هناك ساحة الطلايا. بارك الله فيك، احسنت. تدلل وانا خادمك. رحمه على امك.